السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم جيت دا اسوي فيديو قصير، يعني استطلاعي بس. شوفوا هاي الطيور. شوف وين التور، وين الفرخلاخ جوا. صح تجيب لي نكل، لان لا منطيه نكل لا شي. صح ان شاء الله. ليش ما تصير؟ هيك ما تصير. شو ماكو شي منا يا نطلع هاي نجيب لنا نكل. شباب اشتريت اني مخبوط، اشتريت مخبوط وردت اشتري تور فما لحقت اشتري، فالمخبوط بقى بالسيارة. السيارة ورحت قبل جيت لكم. بس اسوي فيديو استطلاعي بسيط. شوفوا هذا لك، ماكو صيد شي، ماكو منا حفلة الطيرة راجعة. طيرة يا الله، طيرة ما موجودة ما جاي. ان شاء الله باكر اقوم خلي انوار هنا وهنا، خلي ضوء وسوي قفص مثل ما قلنا لكم بالبلوك. باكر نزت بلوكات ونزت رمل ونزت يعني ايش ما يحتاج القفص نزت حتى شيني يتكمل نخلص منه. شوفوا هاي الزواجل، هاي واحدة مليانة خاتلة، هاي الثاني، هاي الطيرة وذاك الفحل. رد اجيب طيرة ذي للتار مالتنا. سألت بيش، قال لي هم غرابي، بس شنو غرابي اسود قطران. شلون اقول لكم اسود يعني حافي، عيون سود، منقار سود. بس شنو مش فاخر انت الاخ، وين جيتي؟ عيون سود منقار سود، بس شنو اسود كامل هيج. كان اكو شاملي بس فحل، مو كان اكو طيرة. قلت له اكو، قال والله ما عندي. فبس اشتريت مخبوط، راح نطيه نكل. في المخبوط راح ويا السيارة. اشتريت مو بس مخبوط، اشتريت خبز يابس هم. شوفوا يقتلهن. ان شاء الله هسه نطيه نكل. امه جوعانين ما باقي لهن اي شي. انا مبارحة لي هسه اني مو بالبيت. هاي كلها الهن حتى شيني لا يكون جوعان. هاي دبات ماي مليانة ماي. هاي بيجي هناك واحدة اثنين، هذا ذني كاملات شيني ذاك. لا اذا اصبعه. فيديو قصير سوينا لكم، يعني عسر لان الليل وما لحقت ارجع على البيت فتأخرت. ومن تأخرت الفيديو صار بوقت متأخر. ان شاء الله باكر اجيب طير او طير ان شاء الله لي باكر. ان شاء الله نجيب من صاحبي طيرة سوداء. كان اكو شاملي والله، بس ما كان فحل. قلت يا ريت كان اذا طيرة شي، اذا كانت طيرة شي تاخذها، فما كانت طيرة. كله زواجر وش اسمه تور وش اسمه شامليات. كان اكو شامليات بس شنو ابيض بياض كامل، بس كان اكو شوية سواد على ظهرين. ليش نسدي بالترخرة؟ يلا هاي نسدد. شوفوا لين نطير. شوفوا الشاملي وين مختفي. ان شاء الله باكر، ان شاء الله باكر الصبح اقوم اسوي الضوء الاضوية، واسوي ازت لي كمثال. يعني باكر ما راح اصور لكم حتى شيني نكمل ونخلص للعصر نكمل. انا للعصر لازم اكمل شو اسمه قفص بالبلوك. ها شباب اسوي ويا القفص، اسوي ارتفاع هالقد ارتفاع، واجيبه
لي هنا، لا مو هنا، يعني 3 رزاز بلوك، ومن هناك ومن هنا، وبالنص مثل دنقة او شي سند هنا يساندوا رفعوا، ومنها 4 بلوكات حتى شني يصير شباك، حتى لا يصير شو اسمه. يلا ان شاء الله في باكر اسوي الاضوية واصور لكم الاضوية والقفص الجديد اللي راح اسويه بالبلوك، وان شاء الله وراه بيوم اقوم ابلش اسوي، يا اطبقه شلون اقول لكم اطبقه، طبقه بي يعني شلون طبقه شلون برجين هاي، واللي راح اسويه مثلها بس شنو سوية متلحمين بعض، يعني ما ينفتحن، مو كل برج بحده. ونقله هناك يمكن هناك نقله بذيك الزاوية، وحدة بصف الاخ، وحدة يم الاخ، نقلهن من اسوي، انقل هاي هناك وبعدين اسوي الاخ، حتى شني، حتى لا تمسك لي طريق. وباكر ان شاء الله زدت هيجي بلوكات تقريبا 44 بلوك، 44 ازت لي ان شاء الله اكمله حتى لا يبقى شي. يلا شباب، سويت لكم فيديو قصير حتى شني مال اليوم، ماكو صيد لا شي ولا شيات، ماكو اي شي نازل، ولا الطيرة يمكن بزونة ماكلت الطيرة، بزونة ماكلت هاي معود عادي خلي تولي، لان كانت رصاصية ما حلوة، ما كانت تعجبني من الاول. ان شاء الله اجيب له طيرة، واجيب طيرتين وفحل. ردت اسأل الطبيب على الجناح اللي شو اسمه الارفلي، ونسيت، حتى نسيت اروح على البيطرة همين، والله يشهد نسيت يعني ردت اسوي اشياء ونسيت. شوفوا يقتله طلع من يمه، نسيت اقول على الارفلية، عفت. ان شاء الله باكر اروح اجيب تور او شي وشيات حلو تارة بصفر، واجيب فحل ابيض شكري، يعني زوج، واخليهم بهاي الخانة حتى شيني للتبزير، بس شو اسمه يطلع لي شكريات. شباب ان شاء الله اللي باكر الله كريم. يلا شباب ان شاء الله باكر راح يمكن نسوي، شوفوا كم اشياء جديد، الاضوية والقفص بالبلوك والزوج، يعني هواي نجيب اشياء، يعني باكر بس يمكن 5-6 اشياء نسوي بيوم واحد. وان شاء الله زدت هناك، رجع هناك، ورجع بوحدة الاخ، بس طبق وياها ذيك الزاوية حتى شني لا يسوين. والله ما ادري، هوك ثواني، هذا ثواني جمريز 1 2 3 4 محسوب 4. هنا كم ريس بلوك، هنا 3 4 5 منه 1 2 3 4 5، لا 4 من 4 بس منه لازم اسد هذني، لا بس هذني عادية سدهن شيات وانتهى هذني، واسوي القفص 1 2 3 1 2 3 ثواني خليني نحسب. يلا ان شاء الله اللي باكر احسب الخشب اجيبه واسوي. يلا شباب فيديو اليوم انتهى، لا تنسوا اللايك واشتراك بالقناة، وفعلوا لنا الجرس، وطقونا بتعليق حلو. يلا في امان الله.